نزلا بلا ريب ولا نقص، به نستبصر السبلا، به منهاج أمتنا، به بسم الله الرحمن الرحيم. شيخنا للمرة الثانية نتشرف بفضيلة الشيخ البروف بن محسن المطيري، وجزاه الله خير انه جاد علينا بشيء من وقته. يا فضيلة الشيخ مرحب بك، السلام عليكم. حياكم الله فضيلة الشيخ. حياك الله شيخنا. يا مرحبا دكتور محمد، بارك الله فيك. حياك الله، بارك الله فيك. يا فضيلة الشيخ، الصوت واضح ان شاء الله. واضح. واضح. الحمد لله. حلقتنا دي حتكون عن غزوة بدر، والعنوان حقها لو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد. دايرين دردشة كده بينكم ومع فضيلة الشيخ في حول الموضوع وحول الغزو وبعض الفوائد المستنبطة. شيخنا المايك بعد التقديم لك يا شيخ والحوار لك. طيب بارك الله فيك شيخنا. يمكن كان في لقاء سابق قبل حلقات عن بداية نزول الوحي وغار حراء، والآن نقلة كبيرة من المرحلة الأولى في مكة، مرحلة الدعوة السرية، مرحلة استضعاف المسلمين، وكانوا قليل، كانوا مستضعفين في الأرض، كانوا يخافون يتخطفهم الناس، إلى مرحلة بداية التمكين في المدينة، وبداية الغزوة الأولى التي كانت تحويل مسار للمسلمين. بعد غزوة بدر ظهر النفاق في المدينة، أنه علموا أن قويت شوكة المسلمين وقوى الله تبارك وتعالى المسلمين في هذه الغزوة. فلو حدثنا بربطها بسورة بدر، سورة الأنفال. غزوة بدر هي بداية المعارك العسكرية مع الكفر وأهله، بعد أن كانت المعارك السابقة معارك فكرية، وأيضا كانت هي أول غزوة تثبت أن هناك دولة جديدة فتية تخرج في جزيرة العرب لم يكن يعلم الناس بها. وكانت أيضا غزوة تسامع بها العرب، إذ كيف يغلب أهل الحرم. كانت العرب تعتقد أن أهل الحرم لا يغلبون باعتبار قصة أصحاب الفيل وقصة، فلما غلبوا بدأوا ينتبهوا أن إذن قد يكون الحق في غيرهم، ولذلك بدأ الناس ينتبهون لهذا الدين الجديد، وينتبهون لما فيه ولعله يكون حق. كما قيل سابقا الانتصار يجلب الأنصار، فبدأ الناس يعني ينضمون إلى هذه الأمة الجديدة. هذه البداية، بداية الغزوة الجديدة، أنزل الله تعالى فيها سورة خاصة وهي سورة الأنفال، تتحدث عن هداياتها ودروسها والعبر التي فيها. وكعادة القرآن لا يتحدث في السرد القصصي عن الأحداث، إنما يتحدث عن الهدايات والدروس. ولذلك تجد وقفات يعني كثيرة في سورة الأنفال عن هذا الحدث، سواء في بدايته لما قال الله تعالى ولا توعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن يقضي الله امرا كان مفعولا، لما ارادوا الخروج الى العير للتجاره، كانت عير لابي سفيان جاءت من بلاد الشام، وعاده القوافل كما تعلمون القوافل التجاريه ما يكون عليها حراسات كبيره، فكان خروجهم بدايه للعير، ففوجئوا بجيش من 3 أضعافهم. فالله تعالى جعلها معركة هو يريدها لأمر عظيم ولفائدة كبرى في انتصار الإسلام، ووعد المسلمين فيها بالانتصار على قلتهم وعلى ضعفهم. فهذه المعركة كانت في رمضان يوم 16 على المشهور، وكانت منطلق بدايات الغزوات الإسلامية والفتوح الإسلامية، فكانت هي البدر الذي
انطلقت بعدها جيوش الإسلام تفتح في كل مكان. نعم شيخنا محمد إسماعيل، أنا ما ودي أستأثر بالحديث. بارك الله فيك، جزاك الله خير. هي فعلا كانت انطلاقة، وكان تغيير مفاهيم العرب غزوة بدر، وكانت تتمتها بعدها بسنوات فتح مكة، ودي يمكن عندنا معها حلقات خاصة. أيضا نفس المعيار الذي نظر به العرب حول مكة، أن إذا انهزم أهل مكة إذن ربما كان الحق مع غيرهم أهل الحرم. وأيضا هذا الذي خرجوا به يتفرجون على فتح مكة. لما ذهب النبي عليه الصلاة والسلام فاتحا إلى مكة، قالوا لو فتح له الله مكة إذن الحق معه. فكانت البداية في بدر والنهاية في فتح مكة، والناس دخلوا في دين الله أفواجا لأجل ذلك. الملائكة أنزلهم الله سبحانه وتعالى نصرة للنبي عليه الصلاة والسلام، وملك واحد كان كفيل جدا بأن يبيد قريش بما فيها. إذا جاء جبريل بصيحة واحدة كان جعلهم خامدين، أو إذا جاء ملك الجبال لأطبق عليهم الأخشبين. لكن هذا من باب التكريم والتشريف للملائكة وإكرام للنبي عليه الصلاة والسلام، أن ينزل الله تعالى آلاف الملائكة ليحتفوا بأول معارك الإسلام وأول غزوات الإسلام. فهذا من باب الاحتفاء، لذلك نزلت ملائكة السماء لتشارك في هذا الاحتفاء. وسنة الله تعالى تقتضي لا بد أن ينتصر المسلمون في هذه الغزوة، لأنها هي الافتتاحية وهي يبنى عليها ما بعدها. فالنتيجة في هذه الغزوة ليس كالنتيجة في الغزوات غيرها. ولذلك أراد الله تعالى أن يكون عدد المسلمين قلة بالنسبة لعدد الكافرين، حتى لا يكون الاعتماد على العدد والعدة. وأراد الله تعالى أن تأتي سنن الله التي لا تتبدل قبلها بآلاف السنين. الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى، قال النبي عليه الصلاة والسلام لأهل بدر: عدتكم كعدة الذين ثبتوا مع طالوت. فالله سبحانه وتعالى اختار النصر لأولئك، وقالوا: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وهنا قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن تهلك هذه العصابة لن تعبد في الأرض أبدا، اللهم نصرك الذي وعدت. وأنجز الله تعالى وعده لرسوله عليه الصلاة والسلام. فعلا شيخ، لما أنزل الله تعالى الملائكة، مع أنهم كانوا 1000، يعني عدد هائل، مش ملك واحد. قال بعد ما جعله الله إلا بشرى، يعني فقط بشرى لتطمئن قلوبكم به، لكن ما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، حتى لا تسعى. نعم. فأعطى الأمة درس عظيم، أن وجود الملائكة، وجود النبي عليه الصلاة والسلام، وأنتم صحابة، كل هذه أسباب للنصر، لكن حقيقة النصر من الله، ومن النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. هو تحفيز الاعتماد على الله. نعم، تحفيز للمسلمين بعد النبي عليه الصلاة والسلام، إن هذا الدين متعلق بالله، ولكن كونوا ربانيين، أن يتعلقوا بالله تعالى. ولذلك لو تأملت في أحد: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. فالتعلق بالله سبحانه وتعالى. نعم. وفي أحد كان النبي صلى الله عليه وسلم موجود، والصحابة والملائكة. مع هذا ما دل على أن أيوة، نعم، أراد الله عز وجل نعم، وأن يبين لهم مغبة عدم طاعة النبي عليه الصلاة والسلام، أنها تورد الموارد. نعم. كتاب السيرة قالوا انتصر المسلمون في بدر، وانتصر الإسلام في أحد، يعني في مبادئه وقواعده وما أمر به وما نهى عنه. يعني لو كان الانتصار مع وجود المعصية لقال الناس: هذا دين لا يغلب، خلاص تعالوا. الله أكبر، الله أكبر، يا سلام يا سلام، هذه فائدة عظيمة والله. هزموا أحيانا، عرف الناس أن الانتصار بحسب التمسك بهذا الدين والالتزام بمبادئه وشعائره. نعم. ولذلك لو تأملت يا شيخ، ربط الله بين الآيتين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. ربط الله مباشرة مع قوله تعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، قل هو من عند أنفسكم. بعث فيهم رسولا من أنفسهم، والمعصية من عند أنفسكم، والهزيمة من عند أنفسكم.
لأن ويذكرهم الله عز وجل. حتى الإنسان إذا أصابته نقمة أو أي شيء يتذكر نعمة الله عليه، أولا ليصبر على النقمة والمصيبة وليشكر الله على النعمة ويسأل الله أن يجدد له النعم. أصابتكم مصيبة في أحد قد أصبتم مثليها في بدر قلتم أن هذا. يتذكر مثلا قد أصاب مثليها 70 قتيل و70 أسير، وفي أحد نعم 70 قتيل من المسلمين. نعم نعم صحيح. أظن تجاوز الحلقة يا شيخنا حبيبي. والله نحن يا شيخنا يعني اتشوقنا انه تكون معنا في حلقة ثالثة يعني، فلازم الشيخ تكون معنا في حلقة ثالثة ان شاء الله. هذا ربا ربا جائز يا شيخ، هذا ربا جائز، ربا محمود. فالشيخ لازم تكون معنا في حلقة ثالثة صراحة، يعني الأشواق. استفدنا منك كثير والله يا شيخنا، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. شيخ ما شاء الله يا شيخ يعني. آمين، بارك الله فيك. تحفنا بالفوائد، جزاه الله خير. فوائد عظيمة يعني لأول مرة الواحد يعني. انتصر المسلمون في بدر وانتصر الإسلام يوم أحد. نعم سبحان الله. جزاك الله جزاك الله خير الجزاء. الله يكرمكم يا شيخ. بارك الله فيك. بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا، ونتبع قولنا العملا.